جينا نصيدو، حنا كنمونطيو. جينا مع واحد النخبة ديال الأصدقاء. هانتوما الاخوان كما قلت لكم قبيلة، هانتوما ها في الماجيك، حاولوا بما امكن ما تكتفوش به الطعم. هانت واخا الطعمه كبيرة، انا داير الصنار هنا الصياد على الدرعي، داير غير الصنار 02. ها الطعمه كيفاش كتجي، ولكن ال fil magique ما تقيسش الصنانر، كتجي هنا كتضرب هنا مور الصناره واحد جوج دورات باش الخيط يثبت، ورجع بحال هاتك اللور. هنا شوف الصنانه كيفاش كيجيو هاكا. دابا غنشير، غنتوكلوا على الله. ونتمناو من الله الاخوان تكون شي حصيله ان شاء الله. المونتاج راه الرئيس راه وراكم المونتاج اللي شفتوه في الحلقة اللي قبل، مونتاج خاص بالدرعي في هاد la saison هادي ديالو، في هاد الموسم ديالو. الماريه راه عاجبه الرايس، كيتفائل خير ان شاء الله، وعلى ما قال بان ان شاء الله غتكون شي حاجة. ها هي قلبوا عليها الطربوش. بسم الله، اللهم يسر. تبعها فين غطيح. اللهم بارك. يا الاخوان نخليكم ان شاء الله تيلا بانت شي حصيله ونوافيكم بها ان شاء الله. يا لا البرو، يا لا البرو. اللهم بارك. ها بشوية، بشوية، بشوية. اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم صل عليك يا رسول الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. بشوية يا محمد، اللهم صل عليك يا رسول الله. هذا هو المونتاج اللي وريتكم قبيلة، المونتاج انتم كتشوفوه دابا بالمباشرة. اللهم بارك الرئيس. تنحاولوا نوصلوا لكم داكشي اللي كاين. اللهم بارك. تحياتي لخويا جواد مسار، وتحياتي لخويا حموده من هنا سراغوس، وما نساوش خويا امين. امين تحية. اللهم بارك. شحال ما في الشهر الرئيس؟ شحال ما في الشهر؟ 11 في شهر 2 2021. ها هو خوتي مباشرة بعد الفيديو اللي كنا درنا لكم ديال النصائح مع الرئيس عبد الاله والمونتاج، نفس المونتاج اللي وريناكم في الفيديو اللي سبق. اللهم بارك. درعي مشلخ كما خلاها البرو شلخ. اللهم بارك درعي، اللهم بارك الرئيس. ما ضربش. كاين الرئيس برو. ما ضربتش حتى شكون غيضرب؟ يا بخاطر خويا منير. ديت معك الرئيس. الله يبارك. اللهم بارك. اللهم بارك الاخوان. كما كتشوفوا المصيده هو الاخوان، المصيده هو اخوان. المونتاج اللي وراكم الرئيس قبيلة هو باش ضرب الحوت. ها هو معكم الرئيس عبد الاله مباشرة من بعد الفيديو اللي درناه في القناة ديال بغينا نصيدو درعي. اللهم بارك درعي، اللهم بارك. انا خويا جواد، خويا حموده، خويا امين، تحياتي لكم. ها الخير، ها هو اصدقاء الصفحة والاصدقاء الجدد كاملين، تحية لكم. وراه المونتاجات اللي كنوريكم راهم فعالين، ها الدليل، ها الدليل. الطريقة ديال الطعم والطريقة ديال ما تنساوناش الخوت، ما تنساوناش، راكم عارفين. اشتراك الاخوان في القناة وال partage. ومونتيرات، وتحية كبيرة لكم. القضية اللي قلت لكم ديال الفيل magique ما تبقاش تدوروه بزاف على الصنانر. ها انتم الطعمه باقا هي هي. شنو هز معاه غير الصنانر. ها شتي، ها الصنانر في كنت دايرهم، وحده هنا ووحده هنا في الراس. ها لو كان الفيل magique مكتفين ما غاديش يهزو، ما يطلق ليا الطعم. ها الفيل magique فين كاين؟ غير هنا. هنا خص هادو يبقاو ديما libres. السلام عليكم الاخوان، كيف ما وعدناكم باول خرجه ديال الصيد حنا شاركناها معكم. دابا حنا غاديين في حالنا ان شاء الله، وكما العادة فيما تكون شي خرجه اخرى ان شاء الله راه حنا غادي نشاركوا معكم الجلسة ونشاركوا معكم كلشي المونتاج، وغادي تشوفوا كلشي على المباشر ان شاء الله. اليوم جات واخا هاد الخرجه هادي شوية ما كانتش على البال، جات غير صدفة، ولكن حاولنا نعيشوها معكم. تحياتي لكم، ما تنساوش كيف ما العادة خوت ال j'aime، partage، الاشتراك، ورحنا ديما معكم. تحية الاخوان كاملين.